تعود الصورة للعام 1946 بولاية وست فيرجينيا الأمريكية، وتظهر فيها زوجة أحد عمال مناجم الفحم وهي تعد الملابس بنقعها قبل وضعها في غسالة. ربما تبدو صورة عادية، لكن اختراع الغسالة ليس كذلك، فقبلها كانت عملية الغسيل جهدا جماعيا فيما يعرف بقرى أوروبا مثلا بدار الغسيل، حيث اجتمعت النساء لغسل ملابس عائلاتهن يدويا مستخدمات أدوات بدائية لنقل الماء ثم دعك الملابس لساعات. الغسالة أصبحت رحمة من الأشغال الشاقة، حتى قيل إنها حررت المرأة في القرن العشرين ومنحتها ما هو أكبر من حقها في العمل والتصويت في الانتخابات.